المهم بنت تحبني. ايوه، وهي وحده، هي وحده. هات ورقة ثانية. يعطيك العافية. موجود عندنا رصيد؟ سريع تيك زكاته. قد ايه بدك حبيبي؟ حوالي 5 كاملين زكاتها، او بخمسة بخمسة. 09 9. 09 9 40 10 7 2 4. انت على طول بتحول رصيد هون؟ صاروا عندك. تمام، انت على طول بتحول رصيد ما؟ لا لا. تمام. لا قلت لك 5 كاملين انا. قلت لي 6. انا 5 كاملين حاول 6. انت على طول بتحول رصيد؟ والله يعني اغلب الوقت. تمام، كاني كمان شايف بتسجل ارقام او هيك شيء؟ لا لا ما في ارقام. احيانا. شوف لقول لك شغله، انا زلمة تعيب كسيب، باكل نمتي بالحلال. يعني انا بشتغل طول النهار طول الليل، وابن حلال كثير والله. تمام. وانا كمان سالت هون عن الجيران عنا، قالوا لي ما لها غير هالابن الحلال عنك والله. شو أمرني حبيبي؟ وما بلاقي بنت تحبني. عملت علاقة علاقتين ثلاثة، ما كان في تفاوق، ما بعرف توافق يقولوا لك، ما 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 في بنت حبتني. بقى انا قاصد والله، هون سالت انه بدنا ابن حلال دلوني عليه، انا قاصد الله وقاصدك. شو بتحب اخطب لك يعني؟ مو تخطب لي، انه مع انه في بنات بتيجي تحب من عندك رصيد، تعطيني هيك كم ورقة في ارقام بنات، روح اخطب من عندهم. بيعطيك ارقام بنات؟ يعني مو بيجوا انت بيعبوا عندك رصيد بنات؟ تمام. ايه، اعطينا ورقتين ثلاثة من عندك حقهم. هلا اول شيء هي، طيب اول شيء هي قطع حق الرصيد. جرب. كم رقم بدك تعطيني؟ كم ورقة؟ انت كم وحده بدك؟ هلا انا بدي ادور كثير، عرفت كيف؟ يعني انا انت عندك 3 4 ورقات مبدئيا. لون اخذت رقمهم من محل الموبايلات؟ انا خطبه. خطبه. ايه يعني مو انه بدي اروح علاقات وحب. طب شو المواصفات انت اللي بتحبها؟ ليش انت كل بنت تكتب كل رقم مواصفات قدامه؟ بدك شقرة، سمرة، ما بيهم، المهم بنت تحبني. يعني انا عندها بيت؟ ممتاز بيكون. ما عندك بيت انت ما؟ انا والله لا بيت ولا ما عندي شيء. ما عندك شيء. معي هدول، غير هدول ما معي. شوف لنا اذا قد ايه بتدفع الرقم انت؟ قد ما بدها، بحقهم. عندك اخوات بنات؟ ليش؟ ليه عم تسأل هيك سؤال؟ ليه عم تسأل؟ اخي جاوبني، انت عندك اخوات بنات؟ ليه عم تسأل؟ ام ايه عندي. شو اعمارهم هول البنات؟ شو؟ بس انت جاوبني، انا عم سايرك وانت سايرني. 18 و25. طيب شو مواصفاتهم؟ انا عم بسألك سؤال، قاصد الله وقاصدك. يا عيوني يا حبيبي. انت ما عم تقول لي انا بكتب مواصفات. انت عم تقول لي بتكتب مواصفات، انا احكي. انا بدي اكتب كمان مواصفات اختك. لا تغلط رجاء، لا تغلط. ارقامهم معي هدول، لا تغلط. ما في مشكلة، اعطيني الرقم. لا تغلط رجاء. اسمعني شوي، هلا انت يا ابن الحلال، يا ابن الحلال، اسمعني. يا اللي بساعدك يا اللي ما بساعدك. بعتك لعندي انت عم يعمل فيلم يعني؟ فيلم شو؟ ليش بايع انت قبل هالمرة ارقام يعني؟ انت مين بعتك لعندي؟ ما حدا بعتني لعندك. انت قد ايه بدك تدفع حق الرقم؟ تعطيني وين وقت تعطيني؟ قد ايه بدك تدفع حق الرقم؟ على كل رقم 5000. طب تعال، هي 5. انت مو عندك اختين؟ هي 10000. اعطيني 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 ورقتين ارقام. طيب اعطيك 3 اوراق، شو رايك؟ لانك حباب. 3 اوراق؟ لا بعطيك حقك انا. سكر. شو رايك هلا نقعد هيك سوا؟ قبرني ربك، والله قالوا لي عنك ابن حلال، والله قالوا لي عنك ابن حلال، والله قالوا لي عنك. هلا لا انا خلص، اذا 3 ورقات هي 5 10 15، هي 3 ورقات. هي 3 ورقات؟ ايه هدول 3 ارقام. لا اتفقنا الورقة ب5. طب اعطيني اياهم وحده وحده، شو رايك؟ طيب انت كم ورقة بدك تعطيني؟ انت كل ما بتعطيني ورقة انا بعطيك ورقة بدالها. طيب ماشي. تعال ها، بدي اجيب اوراق انا، او تعال ها. هاي ورقة. اعطينا ورقة. هاي وهي وحدة. هاي وحدة. هات ورقة ثانية لشو؟ لا ما هات ثانية لشو؟ ما بدي ورقة، هدي. هات لك. ليش معصب؟ لك شو انت شو مدفع؟ لك ليش معصب؟ ليش معصب؟ طلع لي ورقة ولا؟ طيب الباب علي. مين بعد؟ هدي شوي. أوه. لا لا هدي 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 هدي. احمد احمد لقتني احمد. مين احمد؟ والله احمد اخوك. والله احمد اخوك عامل فيك ضرب، هدي والله عامل فيك ضرب اخوك احمد، هدي حاطط لك كاميرات في المحل، هدي. لا تضرب منك لا احمد. تعال تعال الباب، تعال بدنا نعمل شيء، هدي والله اخوك احمد عامل فيك ضرب، حاطط لك كاميرا جوا ليك، والله حاطط لك كاميرا من امبارح بالليل، شغلها الصبح، هلا ممكن ما طلع هو شغلها. حقك علينا. عندك كاميرا ثانية برا على الرصيف شفتها عم يلولح لها. اعطيني موبايل إلك، لا تواخذني كرمال الله، حقك علي. لا نحن ما بيقول علينا بس انا بدي استفزك. حبيبي. حقك علي، لا تواخذني كرمال الله، حبيب قلبي، الله يسعدك.